هانتوما خبيز. شوف تبارك الله الصلاة على الخبز ديال الفران، حنا كنخبزو وما لاقيش اللي يصورني، انا كنصور. تخيلوا الخبز الشوا، شوف الخبيز كي داير في الفران بركله. الجديد ديالنا بعد ما كملنا قطعنا الحولي، دابا نديرو جديد. بارك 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 بارك. كديروا فيه قزبر؟ لا لا كديرش قزبر. قزبر ليش؟ قزبر يابس. بارك بارك. كديروا غير الملحة والزعفران والقزبر صافي. الكديد ديالنا ها هو، كديروا فيه شنو داروا فيه ما عقلتش، بزار وداكشي. دايرين هنا كيتشمش في الظل، كنديروا واش كنديروا في الظل. وما شوفوا العنب يا اختي، شوفوا تبارك الله وصل العنب. شوفوا العنب عندنا على داليا كيفاش دايرة. ها انت اختي، هذا راه باقي ما طابش. شوف تبارك الله وصل عندي. ها شوف العنب، ها انت ما شاء الله. هاد الداليه عندنا واعرة، ولكن هاد العنب ديالها البنات راه والله كيجي احمر، ما كيجيش كحل، ماشي داك العنب الكحل، داك العنب الاحمر. ها انت شو على ضرب على واحد العنقود، عرفتو كيفاش داير. ها هو شوف شو ما شاء الله. انتما كتعرفوا الحاجة ديال البادية كتكون ما مداويه ما والو، تيكون داكشي طري. ها انت شوف العنبه، هذا راه باقي ما طابش دابا، كيولي احمر بحال هكا، ولكن هذا راه باقي حامض. ماشي راه هاد الجهة، راه الجهة من مور الصور. ها انت مور هاد الصور عاوتاني كاملة عنب. شو ما شاء الله. المهم انا نخرج برا ونوريكم كيفاش العنب ديال الجهة اللي من لهي كيفاش داير. شو واعر صراحة. شوف هذه هي مور الدار، شوفوا العنب كيفاش داير، مور الصور. شفتوا العنب كيفاش داير؟ شوف هذا كامل، هذا كامل باقي ما طابش. ها انتم شوف باش شاركت لكم الفيديو. شوف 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 تبارك الله وصل عنبي على عنب ما شاء الله. شفتوا تبارك الله وصل عنبي العنب. المهم شاركت لكم فيديو شوية ديال العيد، شوية ديال العنب، شوية هكا وشوية هكا. المهم هذا هو الفيديو ديالنا. شوفوا العنب، ها انتم يا اختي، انت باقي حامض صراحة، ما فيه لا دواء لا والو، ما كاع ما مداويين، حامض. ولكن راه فاش كيطيب كيولي واحد الحلاوة ماشي عادية، راه كتاكليه ما كتقنعيش منه. عارفين داك العنب شنو تيقولوا له، الموسكا ولا ما نعرف شنو، تيكون حلو تكون فيه العظم. هو هذا. عرفتوا راه عندنا واحد الخيرات ديال العنب تبارك الله ما شاء الله، راه ماشي عادية والله. راه الداليه عرفتوا كيفاش هازين، راه لا من هذيك الجهة راه كيف ما وريتكم، ولا من هاد الجهة هازين غير بالعمده باش ما يطيحش هذاك الشيء. تبارك الله وصل عندي الله. المهم هذا هو الفيديو ديالنا، كنتمناو تدعمونا بال j'aime commentaire زوينين. و les likes les likes les likes باش يطلع لنا الفيديو. وعواشركم مبروك عاوتاني، تدخل عليكم بالصحة والهنا وطول العمر. يلا bye bye.